وعسيله، دابا هاد ال pédale الوسطاني ديالاش؟ ديال الضو ولا ديال الويفي؟ لا لاله زهره، هذاك ديال السرعة الفائقه، غير وروكي عليه مزيان مزيان. وانا مسؤول. ودوزي ال deuxième، واش كتسناي دعوه من المقدم؟ وركي على l'embrayage. راه وركت عليه، ولكن هاد ال vitesse قاصح بحال راسك. يا ربي السلامه، بسم الله. شهدوا. تشهدوا. وعسيله غتخرج علينا. بس بس. راه الضو احمر، خاصنا نوقفوا ياك. اش من توقفي؟ الحمر كيعني خطر، يعني هربي منه قبل ما يشعلوا الخضر. زيدي في السرعه. واه، بشويه، راه الوالدة مازال باغاني حي. وبركة من الدوران، رديت لينا الدواره، ما عرفتش نخرج يا. جا معايا هاد اللون ال rose مع الطوموبيل ياك؟ شوفي قدامك، واه مول الدلاح. اويلي على صدمه. قردوش انت حي؟ انا حي، ولكن الوالدة غتقتلنا بجول. برافو زهره، الدرس الاول سالا، تفاهموا مع مول الدلاح. انا عندي rendez-vous. الله ياخذ فيك الحق عسيله. وارجع تخلص.